السلام عليكم المشاهدين ديالي، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. تحية لكم داخل الوطن وخارج الوطن. اليوم نصاوب واحد الكفيته ساهله دغيا كتوجد. عندنا هنا نص كيلو ديال الكفتة، وعندنا في التوابل عندنا الخرقوم، سكينجبير، التحميره، البزار، الكمون وقزبر حبوب مدقوق. عندنا هنا البصله اما مشلضه اما محكوكه في الغليظ، وعندنا القزبر. غادي نديرو الكفتة نص كيلو، غنضيفو عليها التوابل، نضيفو عليها البصله، الربيع، القزبر، صافي. وغادي نديرو شوية الملحة حيت هذه عندي déjà فيها الملحة. غادي نخلط الكل مزيان حيت ضروري خصها تنسجم، يعني العناصر هذيك التوابل خصهم يدخلوا في الكفتة. بيدينا باش غادي نخدمو مزيان على هذا الشكل هكا حتى نخلطوها مزيان ونخليوها ترتاح. نخليوها ترتاح تقريبا على حسب الوقت اللي عندنا. وغادي ناخذ واحد الطبيصيل غنديرو فيه الماء، ومن بعد غادي ناخذ الكفتة ديالنا وكنبقاو نروليوها بحال على هذا الشكل هكا. صافي طويلة. وغادي نخليها نديرها في واحد الطبسيل. وبالنسبة لهذيك يعني نوجدها ونخليها في الثلاجة حتى نبغي نطيبها، والا كنت مزروبه ولا شي حاجة راه غنطيبها ديك الساعة. صافي على هذا الشكل هكا غادي نحربلوها يعني بحال الصبيعات، كتجي زوينة على هذا الشكل هكا. وحتى هذيك يعني ديك التوابل كتجي فيها، خصوصا القزبر مطحون حبوب كيجي زوين بزاف. صافي من بعد غادي ندير الزيت في المقله، وغادي يعني غادي نحط الكفتة ديالي في الزيت باردة، ما ديروش زيت سخونة حيت الا درتو زيت سخونة غتلصق لكم يعني في الكفتة. خليو كلشي ديروا ليه بحال هكا وديروه طيب. صافي وغادي طيب الكفتة ديالنا، وكنبقاو نقلبوها بشي حاجة باش ما شي حاجة يعني الخشب بجوج ولا شي حاجة باش ما تفرتتش لينا. صافي على هذا الشكل هكا بحال هكا غادي نبقاو نقلبوها غير بشوية، هذه حيت فيها الشحمه بزاف داكشي علاش كتفرتت، ماشي مشكل. المهم غادي نخلطوها هكا مزيان على هذا الشكل هكا. صافي ومن بعد غادي نبقاو نطيبوها حتى طيب، لان فيها كما قلت لكم هاد الكفتة هذه ديال السوق ماشي ديال يعني ديال السوق الاسبوعي. صافي وغادي نطيبوها على هذا الشكل هكا، ونبقاو ملي تتشد راسها كنبقاو يعني نبداو نقلبوها غير بحال هكا. صافي كنخليوها حتى كطيب وكتحمر وكتجي على هذا الشكل هكا، مع كنرافقوها مع شلاضه اولا يعني شي حاجة بطيطه ولا، كتجي زوينة بزاف والمذاق ديالها رائع والتوابل رائعين بزاف. غير جربوها وغادي تشكروني عليها بزاف. وشكرا بزاف للمتتبعين ديالي، مرحبا بكم كاملين. ايوا نشوفكم في الفيديو الجاي ان شاء الله. ديروا اشتراك وفعلوا الجرس باش يوصلكم اي حاجة جديدة، ومرحبا بكم كاملين. وشكرا على التفاعل ديالكم في قناتي، وكنشكركم بزاف. نشوفكم على خير، مع السلامة.